السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير وتكونوا كامل في صحة جيدة، في احسن الاحوال، فرحانات مطمئنات. مرحبا بكم حبوبات، فيديو جديد وروتين جديد. وقبل ما نبداها نحبكم كامل تصليوا على الحبيب المصطفى عليه افضل صلاة وسلام، كما نحبكم تترحموا على ميمتي وجميع الموتى المسلمين، ربي يرحمهم ان شاء الله ويغفر لهم ويجعل قبورهم روضة من رياض الجنة بجوار حبيبه المصطفى، امين يا رب العالمين. جمعه مباركة حبيباتي، ان شاء الله تنعاد علينا وعليكم بالصحة والهنا ان شاء الله يا رب. Alors حبيباتي، اليوم ان شاء الله جيتكم بالفيديو المنتظر واللي بزاف بزاف من المشتركات راهم يستناو فيه، واللي هو الشكل النهائي لل sanitaire اللي هما douche و toilette اكرمكم الله، بعد ما درت لهم التغييرات. حبيت البنات نبدا لكم la vidéo تاعنا بهذا المقتطفات ولا هذا الجزء اللي كنت سبقت وصورته معكم، واللي هو يعني الدوش كيما عطاوه لنا سكنات عادل. شوفوا الحالة الكارثية اللي وصل ليها، كيما راكم تشوفوا ال baignoire يا البنات كامل كامل le tour تاعو يدير لي الغف كيما درت له. شوفوا ندير له جافيل يومين 3 ايام يزيد يعاود يرجع داك الغف في التويوات تاعهم كيف ما هي، العين مكسرة même ال faïence يا البنات. وسبحان الله يا ربي تلقاو في هذاك وين ال jointage يا البنات تلقاو الغف، mais finalement كي نحينا ال faïence ظهر باللي كاينه fuite من عند الجار اللي فوق مني. و malheureusement يا البنات للدرك لا ريغلينا هذوك. تشوفوا يعني même كملت الدوش اكرمكم الله و toilette، mais هكاكا وما فينيتوش، surtout toilette ما فينيتوش 100% parce que الجار اللي فوق مني مازال ما خدمش دارو، يعني لازم هو يخدم دارو باه هكا نقدر نفينيه باش ما يزيدش يدير لي نفس ال problème اللي كان عندي قبل. donc هاهم لكم البنات كيف ما كانوا، انا كي دخلت يعني ما درت فيهم حتى تغييرات، juste ما ركبت لهم ال PVC هذا مكان، ودرت يعني هذوك les étagères اللي كنت نحط فيهم مواد التنظيف والحوايج اللي ندوشو بهم. شوفوا البنات يعني هنا ال PVC الفوق كيف ما فيه l'humidité، وهذاك الغف كي نحيناه ظهر باللي هذاك ال tuyau اللي راكم تشوفوا فيه هو اللي كان مداير المشكل. هكا البنات يعني يوميا نلقاه شايح، mais كان يبينيتري فوق ال PVC، يعني الله المستعان، واحد الخدمة حسبي الله ونعم الوكيل فيهم. أنا حبيبتي كنت شاركت معكم يعني كيف ما جاني ال maçon وخدم لي، كملته يعني قبل رمضان même pas يا البنات بيومين. ال PVC يعني ركبه لي الزوج في رمضان، يعني صراحة قلت لكم ما كملتهمش 100%، mais الحمد لله وين كانوا وين ولاو. هنا نهار خرج لي ال maçon البنات يعني نهارين قبل رمضان، نوض طول يعني حكيت ال faïence كيما راكم تشوفوا كامل كامل، درت الاومو جافيل وحكيتو، خيرت ال faïence اللي يكون simple واللي يكون semi-mat يا البنات، ما حبيتش هذاك ال brillant، semi-mat راح يساعدكم بالبزاف. و même يعني ال motif ولا كنت خيرته حتى هو في ال simple، حاجة اللي يا البنات مع الوقت ما تديموداش، donc حاولوا ديما تخيروا الحاجة اللي تكون simple. بالنسبة للارضيه يعني الارضية البنات كنت كي خدمت داري خليت القيس نتاع الدوش، donc كنت مخبياته نهار وكتب ربي وخدمته، donc ركبت الارضية نفس الارضية ولا dalle de sol اللي راني مركبتها في الدار. وهاوليكم لهنا حبيباتي الدوش في شكله النهائي من بعد ما كملته. هنا راهو كامل 100%، مازالوا غير شوية هكا حوايج روتوشات كيما نقولوا تاع les accessoires ولا زينة اللي ناقصينو هذا مكان. نروحوا دركا البنات بالنسبة للاسعار وكل حاجة شحال اسقامت لي. نروحوا لل faïence، كان سقام لي 2,600,000. بالنسبة لل douche وال toilette كنت خيرت faïence اللي يكون في ال simple semi-mat، ما حبيتش ال brillant، وديما ننصحكم انكم ما ديروش هذاك ال faïence اللي يجي يبري، donc semi-mat هذا اللي راكم تشوفوا فيه لهنا البنات جهة ال colonne de douche حتى هو faïence. بالنسبة لل faïence 110,000 للمتر. قلت لكم البنات premier choix جاي coupe laser، سقامني 2,600,000 بالنسبة لل douche toilette مع بعضها. بالنسبة لحق ال maçon 4 ملايين كلش، يعني douche و toilette والارضيه نتاع الدوش. بالنسبة لهذ القزازة البنات اللي راكم تشوفوا فيها كانت قامت لي ب 3,800,000 كما راكم تشوفوا. بالنسبة لهاد la cabine de douche يا البنات يعني القزاز نتاعها كاين deux tons، كاين هذا اللي تشوفوا فيه يجي هكا transparent. وكاين اللي يجي ما يبينش، هذاك اللي يجي شوية هكا محبرش. فانا خيرت transparent يا البنات باش هكا هذاك le niche تاع اللي راكم تشوفوا فيه البنات حاطه فيه الشامبوان واحد و les accessoires اللي في الدوش يبانوا. mais كي ديروا هذاك اللي يجي مضبب donc ما يبان حتى شي في الدوش نتاعكم، بالتالي يعني ال design تاعو ما يخرجش باهي. فننصحكم ديما ديروا الحاجة اللي تكون هكا transparent، منه الدوش تاعكم يبان شوية واسع، ومنه يعني les accessoires ولا ال design تاع الدوش تاعكم يبان. هذيك ال cabine de douche كي راكم تشوفوا تتقفل وتتحل، الجهة اللي جاية جهة الحيط البنات fixée يعني ما تتحلش، فيها غير هذاك الباب اللي يروح ويجي. كي تدخلوا تدوشوا تغلقوا عليه، وصدقوني تشوفوا يعني يولي حمام يولي سخون ما شاء الله. فضلت اني نخليها simple يا البنات، يعني ما حبيتش ندير هذاك الكرسي اللي يقعدوا عليه باش هكا ما يضيقليش الدوش، comme الدوش تاعنا déjà يعني ضيق. ونجيو دركا لهاد ال meuble de douche. شوفوا قبل ما نعطيكم الاسعار ولا كامل التفاصيل عليه، بالنسبة لهذيك colonne de douche يا البنات، يعني العين تاع الدوش كانت قامت لي 2,800,000، mais la qualité تاعها بزاف بزاف هايلة. بالنسبة لل meuble هذا 3,700,000. وبالنسبة للعين اللي راكم تشوفوا فيها البنات كان خلصها زوج بمليون. بالنسبة لل meuble يا البنات يعني جاي من ال PVC مقاوم للماء، يعني même la vapeur تاع الدوش، تعرفوا يعني الدوش ديما فيه الماء وفيه la vapeur، donc جاي من ال PVC مهما يعني غسلتوه البنات كبيتوا عليه الماء راح يقعد على حاله وما يخسرش. المراية هاي ليكم فيها يعني trois tons، يعني فيها ثلاثة الوان digital. هذا ال bouton تطفى منه وتشعل، والاخر تبدلوا منه الضواو يعني les couleurs تاع الضوء. قلت لكم بالنسبة للعين كان خلصها بمليون. وهذا البنات لافابو مع ال meuble والمرايه مع بعضهم، قلت لكم 3,700,000. كنت شريت هذوك البنات هذاك الديكور للفوق تاع savon liquide، يعني القرعة هذيك تاع savon liquide شريتها ب220,000. وهاوليكم كيف ما راني منظماتو لداخل. هنا حاطه كامل بشاكر تاع الوجه، ومن وراهم حاطه les brosses à dents، يعني حاطه واحد سميو معايا واحد الوحدة حاطه فيها les brosses à dents، donc ما تجينيش بالواقفه في القجوره. بالنسبة للقجوره حاطه فيهم الحوايج تاع الاستعمال اليومي والاستعمال تاع الدوش. هنا حاطه حوايج الزوج، ال gel و les pommades وصابون والمشطه، واللي تحت منه حاطه يعني الحوايج نتاع الدوش. يعني pour le moment هذا واش راني حاطه فيهم، منظمتهم بهذا الشكل. وبالنسبة لل séchoir يا البنات اللي راكم تشوفوا فيه معلق دوك تشوفوه، كنا كومونتيناه من صفحة في الفيسبوك la marque إنزو، يدير يا البنات ب350,000. هاوليكم هذا البنات يا البنات بزاف هايل وعملي، هكا اللي يدوش قبل ما يخرج من الدوش يشيح شعره، surtout للدراري الصغار. comme انا ولادي يا البنات عندهم يعني حساسية من البرودة، فديما ديما نشيح لهم شعرهم قبل ما يخرجوا. وهاوليكم يعني الشكل نتاع ال meuble كيف ما جا. هنا حاولت اني نصور لكم الدوش من جهة تانية، كما قلت لكم يعني سكنات عدل يعني الدوش تاعهم ضيق. هنا البنات ورا الباب فضلت اني ندير هادوما اللي راكم تشوفوا فيهم transparents، هادوما اللي يعلقوا فيهم، كنت سبقت وشاركتهم معكم في المشتريات وصدقوني بزاف هايلين وعمليين. au lieu يعني اللي تثقبوا ال faïence تاعكم باه تعلقوا هذوك les supports، كنت علقتهم بهذيك الطريقة، معلقه فيهم sortie de bain، البشكير تاع الوجه والبشكير الكبير تاع العومان. نروحوا دركا البنات للضوء. كان بالنسبة لل PVC كنت بدلته، يعني الزوج هو اللي خدم ال PVC، نحيت هذاك القديم وشريت هذا اللي كنت نعت لكم فيه، يعني بزاف هايل. ال PVC كان سقاملو ب 350 هكاكا بالنسبة لدوش وطواليت. بالنسبة يعني للسعر تاع التركاب قلت لكم كان ركبوا الزوج وحده. اما بالنسبة لل électricité نتاع الدوش والطواليت اكرمكم الله كان سقاملنا حوالي كاكا 800,000، يعني حق الخدام والسلعة مع بعضهم. واش كان دار لي l'électricien؟ كان دار لي البنات هاد l'électricité تاع les niches اللي راكم تشوفوا فيهم، يعني هذاك وين راهو كاين الضوء، وكان زاد لي les prises نتاع المراية تاع الدوش، وهذاك ال séchoir، ومشى l'électricité يعني كما قلت لكم الفوق تحت ال PVC. بالنسبة للعيون والتويوات تاع الماء يا البنات السخون والبارد كامل كامل كنا درناهم تحت ال faïence، يعني encastré ما يبانوش. بالنسبة لل plombier البنات، بالنسبة للسلعة تاعو حق يدو كلش كان سقام لي ب5 ملايين. وكيما راكم تشوفوا هنا البنات، هذا ال tuyau تاع اكرمكم الله الطواليت مازال ماهوش مفيني هو والعين نتاعها، يعني مازال ما ركبوش ليومنا هذا. donc هذا ال tuyau اللي راكم تشوفيه من بعديك راح يتغطى، يعني نغطيه كامل ما يعودش كامل يبان. فضلت اني نخليه يا البنات هكا، ما نغطيش comme فيه problème ولا قدر الله، يعني خطره اخرى يكون عندكم مشكل مع الجار اللي فوق منكم ولا اللي تحت منكم، يعني غير تنحيو ال cache اللي راح تغطيوه به. هذا مكان ننصحكم انكم ما تغطيوهش بال faïence. شوفوا، يعني احنا اكتشفنا ال problème، تخيلوا اذا كان هكا بعد ما كملت وغطيناه بال faïence وظهر فيه problème، donc راح تضطروا انكم تكسروا كامل ال faïence. بالنسبة للطواليت اكرمكم الله، كما راكم تشوفوا كنت عطيتكم الاسعار نتاع la chasse encastrée البنات، كنت خلصتها حوالي كاكا 3 ملايين و900، la marque Grohe يعني معروفة وغنية عن التعريف. وبالنسبة la cuvette كنا خلصناها ب5 ملايين، جاية البنات هذيك اللي مهزوزة من الأرض كما راكم تشوفوا، تاع الطهارة، يعني كما راكم تلاحظوا فيها عين بجنب، يعني فيها عين و antibactérie وتنظف روحها بروحها. هذاك la niche يا البنات نحط فيها كمواد التنظيف نتاع اكرمكم الله الطواليت كما راكم تلاحظوا. خيرت ال faïence قلت لكم في ال simple، غير هذيك الجهة نتاع la chasse اللي كنت درت فيها ال motif. بالنسبة ل l'imposte يا البنات ما حبيتش نحيها هكا باش تتهوى. وكانوا هذو هما يعني الشكل النهائي. كما قلت لكم اكرمكم الله طوالات مازال ماهيش كامله، ان شاء الله نهار نكملها تركب العين وان شاء الله نغطيو هذاك ال tuyau، راح نشارك معكم الشكل النهائي نتاعها. وهكا حبيباتي نكون وصلت لنهاية la vidéo تاعنا تاع نهار اليوم. نتمنى اني كنت جاوبت على كامل كامل تساؤلاتكم، نتمنى انكم استفدتوا من la vidéo ولو بفكره واحده، وخليوا لي رايكم فيهم البنات في التعليقات كيف ما خرجوا، est-ce que جاو ملاح ولا ها. وهنا حبوباتي نكون وصلت لنهاية la vidéo تاعنا تاع نهار اليوم، نتمنى انها كانت خفيفة ظريفة على قلوبكم، نتمنى انها نالت اعجابكم، والى عجبتكم حبوباتي ما تنسونيش بهذاك ال j'aime وال commentaire الحلو كيما نتوما. ولي اول مرة تشوف قناتي نقول لك حبيبتي قبل ما تخرجي منها ما تبخلينيش بهذاك ال j'aime، بهذاك الاشتراك وتفعيل الجرس يصلك جديد القناه. ما بقى لي غير نقول لكم حبوباتي دمتم في رعاية الله وحفظه، وستناوني في فيديوهات جديده. سلام.